صراحة كيفاش يبان لكم هذا الطبق، يشهي ولا لا؟ لا يبقى لكم الخبز في رمضان. ايوا معايا نديرو السفيريه على قانيها، شوية زيت والسمن، نحمرو les pilons de poulet، لازم نحمروهم مليح، ونزيدو بصله هكا لازم نرحيها ثاني، نخليوها تتقلى، ملح، فلفل كحل وعود قرفه. هذا ما كان، ما ديروش la poudre باش ما تكحلش هذيك المرقه. نزيدو الحميصه كانت طيبة ونمرق واحد كاس ولا زوج باش يطيب لنا هذا ال poulet. هذا ما كان. نروحو نديرو les boulettes، نحطو الخبز نشمخوه بالحليب غير بشويه، ما تشمخوش ضربه واحدة parce que مازال نزيدو البيض وال fromage et tout. شمختو شوية وزدت حبه بيض، عاود ثاني شمختو هكا، شوية معدنوس، شوية بصل، شوية fromage en portions، fromage râpé، قطرات ماء الزهر، ومغرفه صغيرة خميره الحلويات، ملح، فلفل كحل. هذا ما كان. وهنا je mélange le tout ونخليه، ما نشكلش كريات دروك parce que يتلصق، mais après كي تخليوه يتشكلوا بكل سهولة هاد الكريات. نرمدوهم في الخبز اليابس la chapelure ونروحو نقليوهم في الزيت يكون غزير سخون، ومن بعد النار متوسطه. وهنا شوفوا ما تحلو ما والو، بقاو bien dorés. وهناك ال poulet كي طاب حمرته في ال air fryer ولا في le four اللي حبيتو، ونقدموه مع شوية ليمون ومعدنوس، والطبق راهو هايل. ان شاء الله عجبتكم الوصفة، وانا نقول لكم صحة فطوركم، الى اللقاء.